انت تريد تروح تشتري موبايل عطلان، شاشة مثل خربانة، تقول له هاي شاشتك، قل له اشتريها وصلحها. انت قل له الله اشتريني وصلحني. على خربطتي، على خربطتي اشتريني وصلحني، الله هو يصلحك. مجرد ما تقبل على الله اقبالا حقيقيا، قل يا رب انا تايب، على خربطتي تايب، على اخطائي تايب، على مدري شنو تايب، تايب. هذه اللي اقدر راح اسوي، اصلي واقرا قران واحضر مجلس وابر والدي واترك العلاقات المحرمة، وانا على خربطتي جايك. الله يقول لك ما اريدك؟ لا. الله جميل هذا، الله جميل هذا. شنو ما اريدك؟ ان الله يفرح بتوبة عبده كفرح الظمآن إن وجد ماء. شوف الله يفرح، الله يفرح. قل له إلهي أنا جايك، أنا جايك.